السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أينما كنتم. احنا اليوم في موقع جديد ومكان جديد، موقع من مواقع التاريخ الإسلامي من قبل 1400 سنة. احنا اليوم عند أحد الآبار الإسلامية الموجودة في المدينة المنورة، التي شرب منها الرسول، اللهم صل وسلم على رسول الله، وتوضأ منها، وأوصى بأنه عندما يموت يغسل من هذه البير اللي خلفي. بس طبعا الآن زي ما انتم شايفين عليها شوية ترميمات وتصليحات، طبعا عاملين حواجز كده، بس إن شاء الله أن نقدر نصور كده تحت اللي طبعا في الرواق اللي خلفي. يلا نشوف البير سوا. هذه بئر غرس، وبئر غرس كلمة غرس يعني الفسيل الصغير من الشجر الصغير. هذه بئر غرس توضأ منها الرسول، اللهم صل وسلم على رسول الله. زي ما انتم شايفين عليها أعمال ترميمات. تعالوا نشوفها من جانب آخر. طبعا بئر غرس برضو موجودة في باب العوالي. باب العوالي هذه مدرسة الشاوي، طبعا مدرسة خاصة، مدرسة الشاوي. طبعا في باب العوالي هذه مزارع العوالي، كذا طريق قربان النازل وكذا ينزل على مسجد قباء. والمعلومات اللي قلتها في بداية الفيديو عن هذه البير بئر غرس تحصلوه موجود في الديسكريبشن تحت في الوصف. أتمنى أنكم تشوفوه تطلعوا عليه، وهنا فيديوهات للقناة تقدروا أنكم تشوفوا باقي الفيديوهات. نراكم في فيديو آخر من مكان آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.